اهلا وسهلا بحضراتكم. في فيديو النهارده هنتكلم عن معرض اكسبو. وطبعا المعرض دوت متخصص في المجال الزراعي وبيضم اكتر من 200 شركه. طبعا المعرض بيغطي قطاعات كتير، منها قطاع الري وقطاع الميكنه الزراعيه وقطاع الصوب الزراعيه وقطاع البذور والشتلات وقطاع ما بعد الحصاد. طبعا لو بصينا في الشركات الموجوده عارضه منتجاتها داخل المعرض هنلاقيها بتغطي كافة القطاعات اللي اتكلمنا عنها. طبعا ديت الدورة التاسعة لمعرض أجري إكسبو. طبعا المعرض دوت بيقام في فندق جرين ديزرت في طريق مصر اسكندرية الصحراوي. وطبعا برضو من ضمن أنشطة المعرض إن هو بيضم مجموعة من الاستشاريين والخبراء المتخصصين في مجال الزراعة. طبعا بيتكلموا في كافة مجالات الزراعة والمنتجات الزراعية، الخضر والفاكهة والحبوب والبقوليات. فإحنا طبعا بنتكلم النهاردة عن المعرض على أساس إن المجال الزراعي لا ينفصل عن مجال الإنتاج الحيواني، لأن طبعا مدخلات المجال الإنتاج الحيواني بتبقى قايمة بالأساس على المنتجات الزراعية زي الذرة الصفراء والفول والصويا. طبعا دول داخلين بشكل اساسي في الاعلاف. وطبعا الانتاج الحيواني بناخد الاسمده العضويه ومخرجات الحيوانات بنسمد بيها الاراضي، وبرضه بيبقى في بروتين حيواني بيخرج من الانتاج الحيواني بيخش في بعض صناعات الاعلاف. فالقطاعين ما ينفصلوش عن بعض. فعلشان كده كل من هو يعمل في مجال الانتاج الحيواني لابد يحرص على زياره المعارض الزراعية على أساس إن هو بيستفيد وبيعرف المشاكل اللي بتواجهه في مجال الإنتاج الزراعي. وطبعا زي ما قلت لحضراتكم في خبراء واستشاريين متخصصين في مجال الإنتاج الزراعي بيتكلموا في كيفية تجهيز الأرض لزراعة منتج معين. وبعد كده وبعد التجهيز بيتكلم عن عملية غرس البذور داخل الأرض، وبيتكلم عن التسميد ويتكلم عن الري، وبعد كده كيفية تغذية الجذور بتاع النبات والمجموع الخضري. فطبعا ديت استفادة كبيرة لكل شخص بيشتغل في مجال الإنتاج الزراعي والإنتاج الحيواني. وطبعا المعرض دوت بيقام كل سنة في نفس التوقيت ونفس الميعاد في شهر 2. فأنا بنصح الناس إن هي تزور مثل هذه المعارض علشان خاطر هتستفيد من الشركات الموجودة في المعرض، تعرض منتجات ذات مواصفات وجودة عالية هيقدر يستفيد منها في مجال عمله. وطبعا في نهاية الفيديو أحب أشكر حضراتكم ويسعدني وشرفني متابعتكم. أهلا وسهلا بحضراتكم.